إذا هنا غادي نحسبوا première chose, première question, chiffre d'affaires. اللي هو لو بري دو فونت جلوبال. عندنا لو بري دو فونت يونيتير هو 2 دراهم. هاد لو برودوي هذا كيتباع ب 2 دراهم لونيتي. حنا شحال هي لا برودكسيون، شحال هي لا كونتيتي؟ دونك خصنا كونتيتي فوا بري يونيتير. لا كونتيتي سي 1000، لا برودكسيون قلنا هي 1000 يونيتي كو ملتيبلي 2 واللي هي شحال 2000 درهم. Le chiffre d'affaires de l'activité, c'est 2000 dirhams. Deuxième question. إذا هاد لافير كاملة غادي نبيعوها بشحال، ولا هاد لا برودكسيون تباع ب 2000 درهم. إلا مشينا لا دوزيام كيستيون بغينا نعرفو لو كو دو روفيان en faisant apparaître les différents coûts. إذا لو كو دو روفيان هو بشحال باش تقام علينا لو برودوي كامل، يعني بجميع لي شارج اللي صرفناهم على هاد لو برودوي شحال هما لو كو ديالو كامل، لو كو جلوبال اللي هو لو كو دو روفيان. دونك كيما شفتو راني عطيتكم هاد لو طابلو هذا في لو دوكيمون اللي غادي يساعدكم باش انكم تحسبوا. اذا في هاد لو طابلو هذا غادي نديرو حنا لو كالكول كامل. نبداو من الاول كاع. عندنا لو في لا فاز دابروفيزيونمون غادي نحسبوا في الاول كاع لو كو داشا، عاد من بعد غنحسبوا لو كو دو برودكسيون على لا فان كو دو روفيان. الوغ باش نحسبوا لو بري داشا ديالاش لو كو داشا غادي نشوفوا لي ماتيير بروميير اشتي. دونك شحال باش خدينا حنا لي ماتيير بروميير؟ خدينا هي l'entreprise achète combien 150 kg de matière première à 2 dirhams le kilo. Donc la quantité est 150. بجوج دراهم. 150 في جوج هي 300، يعني 300 درهم باش شرينا لي ماتيير بروميير. نمشيو نشوفو دابا لي فخي دابروفيزيونمون غادي نزيدوهم على هاد لو بري داشا، المصاريف نتاع لابروفيزيونمون قلنا 8 دراهم 8 درهم pour chaque 100 dirhams de vente. 8 dirhams pour chaque 100 dirhams de plutôt d'achat. يعني في كل 100 درهم نتاع لي زاشا غادي خصنا 8 درهم نتاع لي فخي دابروفيزيونمون. اذا شحال عندنا من 100 درهم في هاد لي زاشا اللي درنا؟ لي زاشا اللي درناهم هما 300 درهم. لي زاشا درناهم بوغ اون فالور دو 300 درهم. يعني شحال عندنا من 100 درهم في هاد 300 درهم؟ عندنا 3 نتاع 100 درهم. 100 زائد 100 زائد 100 هي 300 درهم. ولا كيفاش غادي نديرو؟ غنديرو 300 مقسومه على 100 غتعطينا 3. هاد لو مونطون هذا 300 درهم نقسموه على هاد 100 درهم باش نعرفوا حنا شحال عندنا فيها من 100 درهم. غنديرو 300 مقسوم على 100 تعطينا 3. اذا 3 هي لا كونتيتي. 3 نتاع 100 درهمات في لو بري يونيتير اللي هو 8 غتعطينا 24 درهم. 24 درهم هما لي فخي دابروفيزيونمون. لي فخي دابروفيزيونمون ولا كنا قادرين اننا نديرو شحال 8% مضروبه في 300. 8% يعني بحال قلنا هنايا لي فخي دابروفيزيونمون دي ماتيير بروميير او 8 درهم pour chaque 100 درهم راه هي 8%. كيقول لك لي فخي دابروفيزيونمون هما 8% من لو بري داشا. يعني غدير ها بري داشا 300 مضروب في 8% غتعطينا 24 درهم اللي هما لي فخي دابروفيزيونمون. اذا دابا باش نحسبوا لو كو داشا غادي نجمعوا هاد لي شارج كاملين في لا فاز دابروفيزيونمون. يعني 300 زائد 24 هي 324 درهم. هذا هو لو كو داشا دي ماتيير بروميير 324 درهم. هنا نقدروا نحسبوا لو كو داشا يونيتير. لو كو داشا يونيتير يعني حنا شحال شرينا نتاع لي ماتيير بروميير. شحال شرينا نتاع لي ماتيير بروميير؟ غادي خصنا نشوفوا في لا كونتيتي اشتي. لا كونتيتي اشتي راه هي 150 درهم 150 كيلوغرام هي لا كونتيتي اشتي. يعني نقدروا نديروا 324 مقسومه على 150 كيلوغرام وغادي نعرفوا لو كو داشا يونيتير. لو كو داشا يونيتير. ولكن هذا لو طرافاي هذا ما مطلوبش منكم دابا ما مطلوبش منكم هذا لو طرافاي حتى من بعد.
من بعد فاش غادي ندخلو مزيان في لا كونتابيليتي اناليتيك اشاك فوا تبقاو ديروا هاد لو طرافاي هذا. واصلا هاد لي طابلو غتبقاو ديروهم سيباري كل واحد بوحدو. هاد لو طابلو نتاع لو كو داشا غديروا ان طابلو بور لو كالكول دو كو دو برودكسيون ايتترا. اما حنا دابا شنو جمعناهم في واحد لو طابلو باش غادي نحسبوا في التالي لو كو دو روفيان. نمشيو دابا لا فاز دو برودكسيون وغادي عندنا ان كو داشا كما كتلاحظوا عندنا بلوس مان دوفر بلوس فورنيتور، يعني غادي نزيدوهم على هاد لو كو داشا. غناخدو لو كو داشا نتاع لي ماتيغ بروميير اشتي هما تقاموا علينا لحد الان ب 324 درهم. نمشيو نشوفوا لا مان دوفر اللي كاينه في لا فاز دو برودكسيون. لا مان دوفر هاد لا برودكسيون de 1000 unités nécessite 100 ou 10 heures de main d'œuvre à 40 dirhams l'heure. إذا هنا هاد لو طابلو كيساعدنا باش نحسبو شنو غادي نحسبو دابا. نحسبو لا ريمونيراسيون دو لا مان دوفر. عندنا اون كونتيتي نتاع لي زور اللي هي 10 زور في ان بري يونيتير دو 40 وبها باش غادي نوصلو لشحال 400 درهم. 400 درهم يعني كونتيتي فوا بري يونيتير على 400 درهم تاع لا مان دوفر. ياك قلنا هاد لا برودكسيون كتحتاج 10 د السوايع ديال لا مان دوفر. 10 د السوايع تاع لا مان دوفر وغادي تخلص بالساعه. ديك لا مان دوفر غتخلص ب 40 درهم. اذا شحال 400 درهم باش اللي غنحتاجو ديال لا مان دوفر على هاد لا برودكسيون دو 1000 يونيتي. ها هي 400 درهم تاع لا مان دوفر. وعندنا لي فورنيتور et des fournitures pour un montant total de 100 dirhams. إذا هنا كما كتشوفوا ما عندناش لو كالكول وإنما غادي نزيدو لي فورنيتور ب 100 درهم. غادي نحتاجو لي فورنيتور وهنا غادي نوصلو لو كو دو برودكسيون. غادي نديرو لو كو داشا هنا غنزيدو عليه لا مان دوفر ونزيدو عليه لي فورنيتور يعني 324 و 400 724 و 100 824 درهم. وين 824 درهم هذا هو لو كو دو برودكسيون. اذا هنا غادي نقولوا à la sortie de l'atelier de production فاش غتخرج داك لو برودوي فيني فاش غيخرج غادي يخرج شحال غتخرج. مازال غتخرج اون كونتيتي دو 1000 يونيتي 1000 حبه اللي غتخرج لينا غتكون تقامت علينا على فاز ولا على فان دو لا فاز دو كو دو برودكسيون غتخرج تقامت علينا ب 824 درهم. نمشيو نشوفو دابا لا فاز دو ديستريبيسيون اللي عندنا فيها لا شارج اللي هي كونديسيونمون. عندنا لي كوميسيون دي فوندور. نشوفو الاول بعدا لو كونديسيونمون شحال باش كيتقام علينا داك لومبالاج ولا التغليف نتاع لو برودوي. لا ديستريبيسيون دو برودوي entraîne des charges de conditionnement pour un montant total de 150 dirhams. هما les frais de conditionnement 150 auxquels s'ajoutent des commissions des vendeurs, 15% du prix de vente. 15% du prix de vente. إذا هنا خصنا نديرو واحد لو كالكول. 15% من لو بري دو فونت. يعني فين هو لو بري دو فونت؟ هو 2000 درهم. هذا هو لو شيفر دافير ولا لو بري دو فونت جلوبال. دونك 2000 درهم مضروبه ب 15%. شحال غادي ياخدو لي فوندور؟ اذا غنديرو لا كونتيتي 2000 مضروبه في 15%. ألفين مضروبه في 15 ما عنديش لا كالكولاتريس حدايا. alors les commissions des vendeurs غتكون ب 300 درهم. 15% في 2000. غادي نحسبو دابا لو توتال باش نوصلو لو كو دو روفيان. بهاد لو كو دو برودكسيون à la sortie de l'atelier نزيدو عليه لي شارج دو ديستريبيسيون يعني 824 نزيدو عليها 150 نزيدو عليها 300 زائد 824 1274 1274. هذا هو لو كو دو روفيان. لو كو دو روفيان دو سيت برودكسيون
de 1000 unités d'un produit. إذا نحنا إلا بغينا نعرفوا le coût de revient unitaire، إلا بغينا نعرفوا le coût de revient unitaire غنشوفوا شحال هي la quantité produite. Le coût de revient كنشوفوا la quantité produite et commercialisée. يعني باش نشوفوا هنا باش toujours pour calculer le coût de revient كنشوفوا هذيك la production vendue، la production اللي غادي نبيعوها ولا اللي تباعت. شحال هي هاد لا برودكسيون هادي؟ هي 1000 unité، ياك 1000 unité. شحال باش تقامت علينا هاد 1000 unité؟ غادي نديرو دابا هاد لو مونطون 1274 مقسوم على 1000، شحال باش تقامت علينا واحد، ولا شحال باش تقامت علينا واحد لونيتي، واحد لو برودوي شحال باش تقام علينا؟ غنديرو 1274 مقسوم على 1000 تعطينا 1.274، 1.274 يعني درهم فاصلة 274. هم شحال باش تقام علينا واحد لونيت؟ درهم فاصلة 274. دونك هنا شنو غادي نديرو؟ غادي نحسبو دابا في لا تخوازيام كيستيون كالكولي لو ريزولتا اناليتيك. راه من دابا كيبان لينا بانه غادي يكون ان بينيفيس، غادي يكون ان بينيفيس حيتاش لو كو ولا لو بري دو فونت جلوبال اللي هو 2000 درهم راه كبر من هاد لو كو دو غوفيان 1274. ولا الى او نيفو اونيتير، او نيفو اونيتير شحال هو لو بري دو فونت اونيتير؟ راه سي 2 درهم. الى رجعتو لهنا لو برودوي اي فوندو ا 2 درهم لونيتي، راه البرودوي الواحد كيتباع بجوج دراهم. حنا شحال باش تقام علينا؟ تقام علينا بدرهم فاصلة 274. اذا من دابا كيبان بانه غادي يكون عندنا ان ريزولتا bénéficiaire. Alors pour calculer le résultat analytique غادي نديرو prix de vente moins le coût de revient، le coût global، يعني prix de vente moins le coût global égale 2000 ناقص 1274. واللي غتعطينا 726 درهم. هذا هو لو ريزولتا اناليتيك دو سيت افير. نقدروا نحسبوا ان ريزولتا اناليتيك unitaire. ريزولتا اناليتيك unitaire كيساوي هاد 726 درهم مقسومه على لا كونتيتي كامله اللي هي 1000. وتعطينا 0.726 درهم. هذا سي لو ريزولتا اناليتيك يونيتير. شحال باش كنربحو ولا شحال كنربحو في واحد لونيتي؟ كنربحو فيها يعني 0.75 تقريبا 0.73 سنتيم في واحد. اما لو ريزولتا جلوبال، لو ريزولتا اناليتيك جلوبال راه هو 726 درهم. Très bien. Donc on s'arrête là. À la prochaine fois, غادي نكمل نصيفط لكم la suite du cours, la séquence numéro 2. وغادي نكملوا على le travail نتاعنا. À bientôt et الله يعاون.